خونا خرج من الحبس ومشى تيقلب عليا وعرفني بمن تزوجت، وجات المدينة اللي انا فيها وصيفط لراجلي التصاور. ودابا التصاور اللي كنت كنتصور وانا انا حسيت وياه بك كنتي شرموله كديري معاه التصاور ديال هذيك، ها؟ ولا تصور عريانه، لا تصور في البيت اصاحبتي. عرفتي واحد التصاور باينة ماشي، راه باينة ماشي بنت. صيفط لهم راجلي، جا عندي قال لي شنو هذا الشيء؟ قلت ليه لا وراه ما كانت حتى شي حاجة وانت اللي خرجتي السروال وهذا الشيء كامل. هو ضرب لي الطر والبندير في العائله، عرفتي الطر راجلك؟ والبندير. قالها راجلي، قالها لماما، قالها لخوتي، قالها لكلشي، شوهني واحد الشوهه. والحمار ودابا ما راجلي اللي تردش كنت مول الحبس اللي شراها لك. لا، وفين نوصلوا صاحبتي؟ فين نوصلوا؟ صافي. كيف؟ فاش ماشي اول فاش مرة نسمع شي راجلي حاجة هكا، ماشي اول مرة نسمع شي حاجة هكا. فاش صيفط ليه التصاور، راجلي مشى تيقولها لدارنا، ماما بقات تتغوت، حيحات، بقات قالت لي انت هي اللي قحبه، انت اللي متصورة معاه هكا. قالت لي حنا ربيناه وها هو خرج وشوفي شنو دار لك. صافي، انا وراجلي وقفنا على الطلاق. ودابا انا علاش تزوجت به اصلا؟ حيت هو كاين في الطاليان. كنتي باغا قال لي الاوراق وداك الشيء وغادي يديني. تزوجت على الطمع، قال لك الطمع تيغلب عليه نيتك الكذاب. مقوده وضحك عليه من الاول، ما غيتسخرش لك في هادشي. ما صدقاتش ليا. صافي. خدي contrat. طلقت. سيري شري contrat ديال ال fraise ولا ديال البنان وسيري. ما عرفتش علاش قلت. المهم، وحق الله، المهم طلقت انا وياه، رجعت لوجده، رجعت بحال لوجده. لا. كتعطيها العنوان، والله يمك تقول لي ما مسحي ال live. لا، ما تمسحيش ال live، صافي، ما عندي ما ندير، ما عندي بهم غرض، صافي. ايوا كمل. لا، دابا صافي خويت، دابا حاليا دابا خويت وجده، خويت كلشي، والخونه باقي تابعني ليومنا هذا، وقف لي في طريقي في كلشي اللي كنعرفو. خاصك كيفاش خاصك تمشي تتصاور. لمراكش، خاصك تمشي لطنجه، خاصك ومشيت تبعد. لكازا، مشيت لكازا تبعني لكازا، مشيت للرباط تبعني ولكن للرباط. كيتبعك، داير لك GPS. لا، دابا هو كيدوي مع شي وحده من la famille ديالي، انا مازال ما عرفتهاش شكون هي اليومنا هذا. اذا خاصك ما تبقيش، مثلا دابا انت تكوني غادا لمراكش، ملي تدوي مع دارك نقول لهم ماما انا غادا كتبقى كتقولها الصويره. ليهم ماما. دابا هذا هو المشكل اللي عندي، هو باقي تابعني في حياتي. ولكن البلاصة اللي هو كنمشي تابعك ليها. في حياتك، انت اللي عاطياه، انت اللي عاطيه السلك باش شاد معاك الستون. ما كنهضرش معاه، ما كنهضر معاه لا في تليفون ولا شي حاجه. واخا، دابا الا انت ما قلتيش للعائلة ديالك شنو هو programme ك، منين غادي؟ لا، ما يمكنش، كتمشي معايا ماما، كتمشي معايا. بحال دابا مثلا ملي كنت غادا لكازا، سكنت في المعاريف، جات معايا ماما، هي اللي كرات ليا. زنقة Les Oliviers، الموبل هذاك اللي حدا ماكدو، طابق 6. لا، حيت ما بقيتش تما، داكشي علاش كنعطي التفاصيل، حيت ما بقيتش دابا تما. كتمشي معايا ماما، هي اللي كتهضر مع المراة اللي غنكري ليا، اللي كنكري عندها. امك. فهمتيني؟ ماما عارفاني فين كنمشي، وماما كتبقى كتقول للبنات خالاتي وداكشي، والهضره كتبقى كدور، هو تيعرف. شي طوبة كتوصل الهضره. انا بغيت نعرف شكون هي هادي، عشان خارج ليا في حياتي. قسما بالله، خدمت في واحد الصالون في الرباط، جا شوهني. الصالون سميتو هاربوري. راسك كنت غادي ندخل نخدم في واحد ال site وانا نحشم. كنت غادي ندخل نخدم. تخدمي ديري ديالها. لا، عرفتي ولا ما عرفتيش؟ عرفتو، انت كتقلبي على الحبس، ما عرفتش علاش شميتها. علاش؟ على ما عاودتش لك، ولاو البوليس كيلقاو هاد الخليات هادو ديال، حيت دابا انت باش تدخلي لدوك les sites ديما كيخصك القواده اللي سميتو حكا سميتو السمسار، هادشي فيه السماسريه وديما كيشدوا السماسريه. لا، انا كنت غادي تدخلني صاحبتي، حتى déjà هي خدامه مالك تما. على هادشي؟ واش جمعت العاقه، جمعت الفلوس، شحال وانا خدامه ما جمعت حتى درهم. ايوا خدمي وبداي تجمعي يدك. انت كتقلبي في راسك، انت كتشميت ريحه، عرفتي طريقك مشوكه. لا لا، دايرة عقلي وحق الله. لا، ما عندك العقل اوهو. لا، راه هو اللي خرج ليا في حياتي، انا والله ما كندير شي حاجة خايبه. راسك لحياتك.